لو بتستخدم انجليش كتير في شغلك على الكمبيوتر او الموبايل، جراملي ابلكيشن هيساعدك كتير، سواء على الايميل او الفيسبوك. جراملي هينجز لك في الوقت وهيساعدك مميز عن باقي الابلكيشنز. Lily, tough day, huh? It was a great day. بيشتغل على كروم وسفاري وفايرفوكس والبورد والماك والويندوز. يصلح لك اخطاء الجرامر. فيسبوك، جيميل، لينكد ان، يصلح لك اخطاء الجرامر عليهم. بيشتغل عليهم كلهم. هنشغله دلوقتي على الموبايل. بعد ما نزلنا الابليكيشن هنختار الكيبورد بتاعت جراملي. كده معاك الكيبورد في كل البرامج على الموبايل بتشتغل. عشان نرجع الكيبورد الاصلي بتاعت الموبايل تاني، عشان بتاعت جراملي هتبقى ثابتة، على السيتنجز، بعدين language and input، وهنخلي الديفولت بتاع الكيبورد هيكون اللي هو الموبايل بتاعك.